ازيكم يا اصدقائي. طبعا بما ان احنا في مصر هنا عندنا مشكله مع الدولار واغلبنا مش عارف يدفع اشتراك ادوبي، فانا النهارده جاي اتكلم عن البدائل اللي ممكن نستخدمها بدل ادوبي بريمير برو. واول بديل معانا وهو برنامج دافينشي ريزولف، وطبعا هنا انا بكون بتكلم عن النسخة المجانية منه، وهي طبعا نسخة غنية جدا عن التعريف، وبصراحة بتقدم مميزات كويسة جدا مقابل ان هي بالمجان. تاني بديل معانا وهو هيت فيلم اكسبريس، وده من المميزات بتاعته ان هو برنامج بسيط جدا، وكمان بيدعم ان انت تقدر تعمل اكسبورت للفيديو بتاعك بجودة 4K، والواجهة بتاعته البرنامج بصفة عامة يعني سهل جدا واي حد يقدر يستخدمه عادي. وطبعا البرنامج مجاني بالكامل، بخلاف لو انت عايز تشتري بلجنز تكون احترافية اكتر شوية من جوه البرنامج. تالت بديل معانا وهو ابلكيشن شوت كات، وده بصراحة من البرامج اللذيذة بالنسبة لي لان البرنامج اوبن سورس ومجاني بصفة كاملة، وفي كل الادوات اللي انت تقدر تعتمد عليها في شغلك، وده طبعا بخلاف الواجهة بتاعته اللي بصراحة شبه جدا الادوبي بريمير برو عندي، فانت تحس كده انك مش بعيد وشغال على حاجة انت فاهمها يعني. وده من اكتر البرامج اللذيذة في البدايل اللي انا قلتها النهاردة. رابع بديل معانا وهو برنامج اوبن شوت، وده بصراحة من البرامج السهلة والبسيطة جدا اللي هو مش محتاجة مذاكرة عشان تفهم مين فين. برضو في بعض من التأثيرات والانتقالات اللي هي الستوك العادية جدا اللي موجودة جواه، وانا شايف بصراحة ان الابليكيشن ده هيبقى مناسب جدا لو انت لسه في البداية او انت حد هاوي. خامس بديل معانا وهو برنامج كيدن لايف، وده برضو من البرامج الاوبن سورس عندنا، والبرنامج برضو يعتبر واجهته بسيطة جدا، وده برضو هيكون متوافق معاك سواء انت ماك يوزر او ويندوز يوزر او حتى لينكس يوزر، وده من البرامج برضو اللي هتكون مناسبة اكتر للناس المتوسطين والمحترفين نوعا ما. واخر بديل هنقوله النهاردة هو برنامج لايت وركس فري، وبصراحة الابليكيشن ده واجهته والتولز اللي جواه احترافيين نوعا ما، وكمان بيقدر يدعم معاك انك تعمل اكسبورت للفيديو بتاعك لحد جودة 720 بطريقة مجانية. وانا شايف انك تقدر تستخدم الابليكيشن ده لو انت شغلك بسيط والبروجكتس بتاعتك مش ضخمة ومش بتحتاج تخرج كواليتي عالية جدا. وبس كده يا اصدقائي، ده كان فيديو النهارده. لا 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 ثواني، فيديو النهارده ايه؟ انت قلت بدايل ادوبي، امال فين الفوتوشوب والحاجه؟ طب يا اصدقائي، لو محتاجين بدائل للفوتوشوب هتلاقوا صديقي عمرو عامل فيديو عن بدائل الفوتوشوب، وهتلاقوني سايب لكم اللينك بتاعه في الديسكريبشن بوكس تحت. بس كده، وما تنسوش اللايك والسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس، ونتقابل في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. سلام.